السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، نسألك باسمك الأعظم ووجهك الأكرم أن تحفظنا بحفظك وأن تكلأنا بكلئك. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام وركنك الذي لا يضام، واجعلنا في أمانك وضمانك وإحسانك. اللهم إن هذا المرض جند من جنودك، تصيب به من تشاء وتصرفه عمن تشاء. اللهم فاصرفه عنا وعن بيوتنا وعن أهلينا وأزواجنا وذرارينا وبلاد المسلمين، واحفظنا مما نخاف ونحذر، فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. تحصنا بذي العزة والجبروت والكبرياء والعظمة، اعتصمنا برب الملكوت الحي الذي لا يموت. الله أكبر، الله أكبر من كل ما نخاف ونحذر، الله أكبر من كل ما نخاف ونحذر. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء ونجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن.